السلام عليكم الشباب، نتمنى لكم تكونوا مزيان بخير وعلى خير ان شاء الله. دائما مازال مع سلسلة تصحيح الامتحان الوطني الموحد لسنه 2023، شعبه بكالوريا المهنية، ولكن شعبه صيانة المركبات السيارات المتحركة او شعبه السيارات. دابا ان شاء الله هذه تكون الحصة الخامسة. دوزنا اربعة الحصص، ثلاثة منهم ديال الفترة المسائيه وواحدة منهم ديال الحصة الصباحية اللي دوزناها البارح ان شاء الله. اليوم غادي نكملوا الاسئلة اللي كيتعلقوا بال module ديال électricité électronique automobile ان شاء الله. وديما باش ما نعطلوش بزاف نمشيو لل question رقم 7 directement. Donnez trois causes possibles de la panne réclamée par le client. شنو هي la panne اللي réclama ال client؟ اللي قلنا البارح هي ان البوله ديال ال batterie بحال هذه قدامكم دابا كتبقى عنده شاعله ديما واخا تيكون غادي في الطريق. البارح شفنا كيفاش نبرونشيو ال schéma ديال l'alternateur، وشفنا ال calcul ديال l'ampérage ديال stateur، وشفنا la puissance ديال stateur، يعني كاع درنا calcul ديال ال wattdom. يمكن لكم ترجعوا للحصه البارح، راه تلقاو ال lien ديال playlist سواء على ال page ديال الفيسبوك او لا تلقاوه في صندوق الوصف ديال هذا الفيديو ان شاء الله تعالى. الشباب، بالنسبة لل question رقم 7 اللي قلنا، هادو هما الاسباب اللي يقدروا يخليو ديك la lampe témoin ديال ال batterie تشعل. اول حاجة courroie alternateur coupée، الا تقطعت ال courroie او طاحت ال courroie ديال l'alternateur. Rotor défectueux، الا كان ال rotor خاسر. Stator défectueux، الا كان stator خاسر. Pont de diode défectueux، الا كان pont de diode خاسر، ولا fil d'excitation coupé، او ال régulateur défectueux. يعني كلشي هاد العناصر هادو كيقدروا يتسبوا في l'allumage ديال هاد ال témoin هادي. الا كانت هاد البوله شاعله عندك في ال tableau de bord، عارف ان وحده من هادو راها هي اللي السبب، يعني خاصك تكونترولي. نمشيو دابا لل question numéro 8. شنو تيقول لنا؟ Citez 3 contrôles à effectuer sur l'élément numéro 4 de la figure 1. L'élément numéro 4 راه déjà شفناه اللي هو stateur. شنو هما les contrôles اللي نقدروا ندير عليه؟ شباب، بالنسبة les contrôles اللي نقدر ندير على هذا l'élément numéro 3، هذا اللي تيبان قدامكم، غندير عليه contrôle visuel، يعني غنشوفو بعينيا. الشوفه الاولى يقدر يبان محروق، يقدر يبان مهرس، يقدر يبان مشقوق، ainsi de suite. ال contrôle الثاني contrôle continuité de la bobine، نعبر la continuité de la bobine كما تيبان دابا قدامكم في الصوره، يعني كنجيب l'ohmmètre وكنعبر هذيك la bobine ديالو واش مقطعه ولا ما مقطعاش. Mise à la masse de la bobine، نعبر له واش ديك البوبين ديالو قايسه في la masse ولا ما قايساش، يعني كنعبر l'isolation ديالها كما هو دابا مشارك قدامكم في الصوره. Contrôle des bagues collectrices، كنشوف هذوك les bagues collectrices كيكونوا لاصقين فيهم الشربونات، واش هذوك les bagues مزيانين او لا موكولين، خصهم normalement يكونوا en bon état. هادو هما الحاجات اللي نقدر نكونترولي على l'induit ديال او l'inducteur، l'induit ديال l'alternateur. الشباب، question numéro 9 فاش كتقول لي: en se basant sur les couleurs des résistances، complétez le tableau suivant en indiquant la valeur de chaque résistance en ohm. هنا تيبينوا لي هاد la résistance classique بان تكون فيها 3 bornes كما هو مشار قدامكم في هاد الصوره، 3 او 4 bornes. هادوك les bornes كل وحده عندها معنى. المعنى ديالهم منين تيجيبوه؟ كيجيبوه من les couleurs اللي كتشوفوا قدامكم، يعني كل couleur عنده معنى. فاش كنمشيو للطابلو ديالنا هنا لتحت، اش كنلقاو؟ تلقاو la résistance R1 مع R2 مع R3 مع R4. هاد les résistances كلهم عندهم الالوان ديالهم مستفين. في la bande الاولى او ال premier anneau كاين marron، deuxième anneau vert، troisième anneau jaune، وهنا l'argenté. يعني كل واحد عنده معنى ديالو. في الاخر كنجمع la résistance ديالهم هنايا، نمشيو ل R1، ل R2، ل R3، ل R4 كما هو مشار قدامكم في الطابلو اللي قدامكم دابا. ال R1 شحال كتساوي؟ كتساوي 150 الف ohms plus ou moins 10%، plus ou moins 10%. بالنسبة ل R2 الشباب، فيها ال bleu وال violet وال noir وال doré. بالنسبة لهاد la résistance غتجي فيها 67 ohms plus ou moins 5%. بالنسبة للشباب، هاد الالوان خصكم ترجعوا ليهم باش تعرفوا المعنى ديال كل واحد. راه في اي لحظة يقدر يتحط لكم بحال الطابلو هذا وتبقى تشوف فيه عليه deux points، فاهمين؟ يعني deux points راه بالنسبة في الوطني راه ماشي شي حاجة سهله، راه شي حاجة اللي هي ماشي سهله، راه مهمة بزاف. وكذلك في la résistance R3 و R4 ainsi de suite. ما فيها باس ترجعوا باش تفهموا المعنى، حيت الا بغينا نشرحوا في هذا الشيء راه ياخذ لنا بزاف ديال الوقت وما نكملوش الامتحان ديالنا. شباب، بالنسبة لل question numéro 10 اش يقول لي؟ Précisez les types de chaque transistor T1 et T2. هنا عندنا des symboles ديال transistor T1 و T. و T2. هنايا عندي ال flèche، ال flèche هو اللي تيحكم ليا على هاد الترانزستور. الا كان ال flèche خارج ماشي هو ال flèche داخل، فاهمين؟ الا كان ال flèche داخل كنعرف بان هاد الترانزستور تيتكوموندا بال neutre، فاهمين؟ وغيكون PNP، فاهمين؟ اما الا كان ال flèche خارج كنعرف بان هذا كيتكوموندا بال plus ويكون NPN، فهم؟ هذا هو الفرق بين هاد الجوج les transistors، flèche خارج NPN، flèche داخل PNP. هذا عقلوا عليها الشباب مزيان. Question numéro 11 الشباب، قال لك هنا identifier les pattes X Y et Z des transistors T1 et T2. يعني هذا السؤال هذا عنده علاقة بالسؤال اللي قبل منه اللي هو السؤال رقم 10. عندنا les transistors كما كيبانوا قدامكم في الصوره، فيهم ال X وال Y وال Z. شكون يعني كل واحد فيهم؟ بالنسبة لل X كيعني collecteur، وبالنسبة لل Y تعني émetteur، وبالنسبة لل Z كتعني la base، هي القاعدة ديال هاد الترانزستور ديالي. هادو السميات ديال هاد les broches اللي تيبانو قدامكم، ال X وال Y وال Z، كل وحده عندها السمية ديالها. الشباب نمشيو ل question numéro 12. Compléter les branchements suivants pour le contrôle d'une diode au silicium. هنا عندنا واحد الديود بغينا نكونتروليوها. حنا كنعرفوا بان الديود بحال هذا الشكل هذا، ديود كتدي ال courant في واحد الاتجاه، خصو يمشي في هذا الاتجاه، وفي هذا الاتجاه ما خصوش يمشي، فاهمين؟ حنا بغينا نكونتروليو، شنو غادي نديرو الشباب؟ كيما هو مشار قدامكم في الصوره، كنلاحظوا بان في ال schéma الاولى داك الخيط اللي بالاحمر برونشينا في هذا الاتجاه في هذه البلاصة هذه، والخيط اللي بالكحل برونشينا في هذا الاتجاه هذا. تبع معايا نتوما الاسهم. في هذه الحالة هذه غتكون diode passante، غدوز. ولكن الا مشينا للاتجاه الاخر في l'autre côté، اشنو عندنا؟ عندنا الكحل في هذا الاتجاه ديال l'entrée ديال الديود، والاحمر في اتجاه ديال ال sortie ديال الديود. يعني في هذه الحالة هذه غتكون non passante. خاص ال multimètre في هذه الحالة ما تعطينيش la continuité، وفي هذه الحالة هذه الثانية اللي فيها الاحمر مبرونشي من هذا الاتجاه تعطيني la continuité، فهم؟ باش نعرف بان الديود ديالي راها خدامه مزيان. À part هادشي اولا من غير هادشي، الا كانت ما كدوزش في جوج الاتجاهات يعني راه خاسره، ولا كانت كدوز في جوج الاتجاهات يعني راها هذيك الديود راها خاسره. شباب نمشيو ل question numéro 13. اش يقول لي؟ Indiquer le numéro de calibre choisi du multimètre pour effectuer les opérations de contrôle de la diode au silicium. هنا قدامكم الشباب في الصورة كتبان التصويره اللي حاطين لينا فيها بزاف ديال الارقام، كاين 1 2 3 4 5 6، كل calibre خاص بحاجه. ملي كنبغي نعبر الديود اش من calibre كنحطو، فاهمين؟ كنحطو في هذا الرمز هذا، الا ملي نزومي غيبان لكم بان هذا الرمز ديال الديود. يعني هنا في هذا الرقم 5 تما غادي نحط اولا هو ال calibre اللي غادي نحط فيه ال multimètre باش نعبر الديود ديالي واش passante او لا non passante. ملي غنزومي الشباب ولا نحط لكم كاع هي قدامكم دابا الصورة ديال ال multimètre حقيقيه، وقدامكم هو باين الرمز ديال الديود اللي كنعبر به les diodes. الى هاد الحد الشباب كنكونوا سالينا ال partie الثانية او الحصة الثانية من الفترة الصباحيه، وهي الحصة الخامسة من الامتحان الوطني كامل الموحد. ومازال ان شاء الله نشوفوا les modules وحدين اخرين، مازال نشوفوا ان شاء الله نهضروا على ال module ديال système de confort et sécurité غدا ان شاء الله، او لا نقدر نحط شي فيديو في العشية الا قدرت، الا توفقت به ان شاء الله تعالى. يلا شباب السلام عليكم، ما تنسوناش من كما كنوصيكم ديما بلا ما نهضر. يلا السلام عليكم.